صلى عليك الله يا ابن عبد الله أحمد حبيبنا عليك السلام. मैं इल्तिमास करूँगा मुल्क पाकिस्तान के अजीम कारी बहुत ही मोहतरम भाई लंबा सफ़र करके तशरीफ़ लाए। परसों मेरी बात हुई, फरमा रहे थे मैं कराची हूँ। मैंने कहा जी हम दुआ करते हैं आपकी फ़्लाइट पर वक्त पहुँचे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तशरीफ़ लाए हैं मोहतरम फजीलतुल शेख उस्तादुल मुजव्विदीन फ़ख्रुल कुर्रा कारी अब्दुस्सलाम अजीज़ी हफ़िज़हुल्लाह तआला। बहुत ही रहमत के साथ तिलावत समाअत फरमाइएगा। इसके बाद इंशाअल्लाह आपके सामने खिताब होने वाला है। नाम उनका कारी मोहम्मद हनीफ आजिज है, लेकिन इंशाअल्लाह खिताब कारी मोहम्मद हनीफ रब्बानी का यह सुनें। किताब व सुन्नत का दाई बैतुल हिकमा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا
ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء ويجعل من يشاء عقيما إنه
عليم किताब व सुन्नत का दाई बैतुल हिकमा। إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. وما كان لبشر أن يكلمه إلا وحيا أو من وراء حجاب أو فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
ولكن جعلناه نورا نهدي من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نهدي من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نهدي به من نشاء من عبادنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان
صراط الذين له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن
وكان الله غفورا رحيما. فإن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. किताब व بسم सुन्नत का الله दाई الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. فقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس. صدق الله